كل مدينة معروفة بالسواق والقيصريات ديالها المليئين بالصناعة التقليدية اللي كتزيدنا فخر كمغاربه. اليوم في مسابقة بين لينا واش انت كازاوي، غادي نشوفوا واش ركاب ترامواي عارفين كيفاش يمشيو نيشان لقلب الصناعة التقليدية ديال الدار البيضاء. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. ربي يخليك، بارك الله فيك. الحمد لله. فين غادي؟ جيت نتقدى السلعة ونطلع للقريعه. اذا غيعجبك السؤال، اش من خط ناخذ الا بغيت نشري بلغه زوينة للعيد؟ ما عرفتش. فكر مزيان. غتاخدي T3 غيحطك في الحبوس. تبارك الله عليك، جواب صحيح. اش من الخط ناخذ؟ باقي نمشي للحبوس bien sûr. هي الوجهة ديالك البلاغي؟ كنشري بلغا، des fois كنمشي للكراج، لا تا هو فيه البلاغي فيه. انا خط كديني ليه؟ جوج وقيله. T2؟ اه. متاكده؟ متاكده. مع الاسف جواب خطا، المرة الجاية ان شاء الله. درب عمر ولا الحبوس هما اللي معروفين بالبلغه. اييه، اش من خط كدي ليهم؟ رقم 3 هو اللي كيدي لهاد البلايص هذا. انت عارف. T3. وفين تهبطي؟ الحبوس، البلاصة ديال l'artisanat وداك الشيء، ولا القصريه الحفاري، واحدة فيهم. النمرة ديال الخط شحال؟ 3. ديما كتاخديه؟ دائما. والجواب صحيح. كتجي ديما لهنا؟ حدا المحطة ديال المرجان. ينا بلغه ناوي تشري ان شاء الله؟ بلغه كحلة ديال الجلد. بصحتك مسبقا. تخامون مسهل عليك الحياه؟ الحمد لله. لا مزيان، هو مسربي شويه، مسربي على طوبيس ولا الطاكسي. شنو غادي تشري من الحبوس ان شاء الله؟ كنشري البلاغي، الشباكيه، les gâteaux، جليباس des fois. تبارك الله عليك، مبروك عليك هاد الهدية وبصحتكم البليغات والحلويات، وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.